لا نازل، لا نازل. ها جمال انزين انت يا رب. ابو عبدو يلا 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 انا شباب. لا لا شهيد قاسم. خلينا نشيل معك، خلينا نشيل معك. ايوب شيل من هنا، حط اجر هون. احد عناصر حركة تحرير حمص الذين استشهدوا الغاز السام في مدينة الرستن، تم سحب جثمانه الطاهر من داخل النفق في هذا اليوم بعد 24 ساعة من وجوده داخل النفق مدينة الرستن 30 من 2000. الله يرحمك يا ابو احمد. امين يا رب، امين. صلوا على النبي يا شباب، صلوا على النبي.